السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. مرحبا بكم في الجزء الثاني من صباغة الكادر. المهم هنا راه ما تديروش عليا، هنا راه ما ديروش بحال هنا. الا عندك فين كتفرش الحوايج في السطح، السلك اولا شي حاجة غتربطو به هو بقنبه، غدير قنبه، دير قنبه وغتربطو فيه وغادي يجيك ساهل هكا، غيجيك معذب. انا ما عنديش امكانية انني باش نكون في السطح وهادي باش ندير، فهمت؟ انت عندك السطح، عندك السلك غادي ديرو فيه في كتفرش، في دير الحوايج ديال السطح، كتصبنهم تعلقهم، اما غدير قنبه وغتربطو به باش ما تبغي تصبغ الكادر باش يجيك ساهل. وخصك تبعد على الريحه، راه الريحة كيبدا يدير الصباغه، ما خصوش يكون الريح بزاف حيت راه غيدير لك الصباغه كاملة، فهمت الخوت؟ يعني الصباغه راه يدير هنا. ما تديروش عليا، انا راه كنحاول انني نقادو كما كتشوفوا. انا ما عنديش فرصة انا باش نمشي للسطح، ما عنديش امكانية باش. المهم غديروا مع العلاقة، تعلقوا في شي حاجة ديروا وبعدوا على الريح، الريح راه كدير الصباغه كيبقى، فهمتوا؟ شنو حاجة اخرى؟ وكيما شفتوا الكادر راه نقيتو مزيان. اللي ما شافش الجزء الاول راه غنديرو تحت في الوصف. الجزء الاول كيفاش تنقي الكادر، لانه مهم تنقي الكادر مزيان. الجزء الاول راه درتو كلشي بالتفاصيل، راه درتو في الجزء الاول كيفاش تنقية. دابا غادي نصبغو الصباغه ان شاء الله. المهم كما غتشوفوا مي غنصبغ الصباغه تحتاج شي ثلاثة تقريبا، ما بين جوج وثلاثة، جوج وثلاثة على حسب ما عقلت. وقيلا خدمت شي ثلاثة، وقيلا ثلاثة، راه خدمت ثلاثة. ثلاثة غيجيك هي هذاك لاصق، ثلاثة راه مزيان. ثلاثة ديال الصباغات راه الثمن ديالهم 18 درهم، الصباغة راه 18 درهم، راه موجودين. المهم انا راه غادي نصبغ الكحل والاحمر، غندير الاحمر من الفوق والكحل كما غتشوفوا دابا. اما الخوت راه شي واحد اللي غادي يصبغ اول مرة راه صعيب صراحة، راه صعيب، خصك تهبط من ضرب، هبط، ماشي تبقى واقف هكا، هبط بيدك، ضرب بيدك وهبط باش ما يسيلش. راه بعض المرات سال ليا انايا، الا بدا يسيل لك راه مشكلة، يعني الا بدا بقى هابط خصو ما ترش، رش هبط، هي ترش هبط، هبط لتحت هكا فت كما كتشوف، ها انت، ها انت هكا صت وهبط هكا وهبط باش ما يطرش لك. ونخدع كل مرة، نخدع شوية قادي لها هكا باش فهمت اخوت؟ بقى ضربها ورش رش وديرها وهبط هكا هبط. ولا كنتو شي بلاصة فيها الريح راه مشكلة، غادي يدي لكم الريح النص ديال القرعة اخوت. المهم تبارك الله راه فيها، راه وحدة راه فيها تبارك الله راه فيها، فهمتوا؟ الخضر تقريبا ناضي زوين. شتي ماشي مشكل، نقدر عندي هنايا خسرته هنا وهنا واحد شوية، المهم مبيناش بزاف. بلاتي فين هي فين هي فين هي؟ ها هي واحد شوية، شتيها؟ ها هي هادي هادي واحد شوية، واحد النغزه مورا مزيان، ما كله مزيان. صراحة زوينة. كيقول لك قال لي واحد الدري خايبة في اليوتيوب، كيقول لك ديال الامارات بعدوا عليهم، واحد ورا واحد اخر قال لك ديال الامارات خايبة، ولكن هذا راه زوينة، بانت لي راه زوينة، ما عرفتش بانت لي مزيان. واحد في اليوتيوب قال لك خايبة، ماشي هادي نيت، واحد اخر نفس الماركة ديال الامارات قال لك بعدوا عليها، بانت لي راه مزيانه، ما عرفتش. الامارات صنع في الامارات. خوتي ساليت بلاتي، السلام عليكم. ها سالاو ليا جوج نفس اخي، كيبان لي خصني نجيب واحد اخر، والله ما عرفتش. ايوا ناضي. صافي هنا خلينا الاحمر. نضرب ليه الاحمر، لا ما عرفتش نعاود ليه بحال. خاص نجيب وحده اخرى. يا خوت نجيب وحده اخرى. السلام عليكم اخواني. المهم بعد ما صبغتو وكل شيء، المهم ما قدرتش ندوز، بس صبغتو بالاحمر. المهم بصراحة صعيب، بصراحة صعيب، يعني باش تصبغو كامل ماشي بحال الا غتصبغو كما كتشوفوا. شتي وهذه النتيجة النهائية. هنا مازال ما لصقتش اللصقه من هنايا. المهم جا زوين بصراحة الخوت، جا زوين. كما قلت لكم راه صعيب، راه ملي كتصبغو كامل ماشي بحال الا كتقسمو، راه صعيب. تيخصك دير السكوتش، السكوتش راه داير داك 10 دراهم، داك السكوتش ديال l'emballage راه كاين عندو droguerie، هو باش غدير انت الخوت داك السكوتش l'emballage هو باش غتقسم به النص، غدير نص من هنا ونص من هنا، راه ساهل، العبارة راه باين من هنا ومن هنا صافي. وبدا تضرب بالحمر تما باش ما يقيسش لك ليه، ترد البال باش ما يقيسش لك الصباغه هنا صافي، وكتخليه راه كينشف دغيا صافي. المهم هادشي اللي كاين.